مرحبا جميعا. رح نحكي بهذا الفيديو عن أحد الاضطرابات التنفسية التي تصيب جسم الإنسان، ونبلش بالحلقة الأولى من سلسلة علاج هذا الاضطراب. طبعا نحن كصيادلة مجتمع لازم نعرف أنه الاضطرابات التنفسية الشائعة التي تصيب جسم الإنسان تتراوح بين ثلاث اضطرابات أساسية يلي هن الربو أو أزمة، الداء الرئوي الانسدادي المزمن أو Chronic Obstructive Pulmonary Disease أو COPD، وعندنا كمان التهاب الأنف التحسسي أو الأرجي يلي هو الألرجيك رينايتس. طبعا في عنا عرض أو سيمبتوم مشترك بين الاضطرابات الثلاثة، يلي هو السعال أو كف، وممكن أصلا نعتبره هو اضطراب رابع يضاف إلى هذه الاضطرابات. طبعا اليوم نحن رح نبلش بالربو، ورح نحكي كيف نحن بنعالج أو أهداف علاج هذا الداء. ونبلش بالجزء الأول، خلينا نقول من هالسلسلة هي يلي نحن بنعالج، يعني كيف نحن بنعالج الربو، شو هي الأدوية اللي بنستخدمها وكيف بنستخدمها. طبعا الربو وقت بدنا نقول نحن أنا عندي مريض ربو، أزمة أو الربو هو عبارة عن مرض مزمن كرونيك. هو مرض يعني غير معلوم الأسباب بشكل واضح، ولكن يقال بأنه أسبابه الأساسية ممكن تكون مؤرجات أو مواد محسسة أو allergens، ممكن تكون أيضا مواد مخرشة أو irritants. طبعا وهو يعني مرض لا يوجد له علاج نهائي، إنما علاج عرضي أكثر من يعني أنه يكون أنه أنا اليوم نمت كان معي ربو فقت أنا طبت من الربو. لا، نحن نحاول نعالج الأعراض ونحاول نخفف من شدتها ويعني نحسن من حياة المريض، مثل أي داء مزمن آخر، يعني مثل السكري اللي هو لازمه ضبط، مثل ضغط الدم كمان اللي لازم يكون مضبوط، وإلى ما هنالك. طبعا الربو هو إذا داء مزمن كرونيك، هو داء يتميز بفرط ارتكاسية، يعني في عندي أنا استجابة كتير عالية أو هايبر ريسبونسيفنس بالسبيل التنفسي، ولا سيما بالقصبات الهوائية. وهو أيضا عبارة عن داء يعني التهابي، لأنه في عندي أنا آلية التهابية بتصير بالربو، فأنا فيني أوصف الربو على أنه هو inflammatory disease. طبعا أنا وقت اللي بقول inflammation فلازم أعرف what is the role of inflammation، شو هو دور الالتهاب في الربو. طبعا وقت أنا بقول في عندي التهاب بالربو، إذا أنا في عندي التهاب بالعضلات الملساء القصبية الموجودة بالقصبات، فمن إلا نحن برونكيال سموث مسل انفلاميشن مترافق مع increasing in mucus secretion، يعني مترافق مع زيادة في إفراز المخاط. هالأمرين هدول بيؤدوا إلى حدوث تضيق قصبي أو برونكو كونستريكشن، يلي هو أصلا بيكون سبب حدوث شيء اسمه انسداد السبيل الهوائي أو الاير فلو اوبستراكشن. طيب، وقت نحن بدنا نقول انه شخص في عنده ربو، شو هي الاعراض اللي ممكن هو يعاني منها بشكل دائم، او وقت اللي بده يكون في عنده يعني نوبه؟ اعراض الربو الاساسيه هي عباره عن خمسه اعراض. حكيت عن احد الاعراض اول شيء اللي هو السعال او الكف. طبعا الشخص ممكن يحس ب يعني ثقل صدري او chest tightness، ممكن يكون في عنده سرعه في التنفس، على طول عم ياخذ نفسه شهيق زفير شهيق زفير، فبنقول له رابيد ريسبيريشن. ممكن ايضا يحس ب يعني غير الثقل الصدري ممكن يحس بضيق نفس اساسا، او اللي بنقول له شورتنس اوف بريث. ممكن ايضا يعاني من شيء اسمه الوزيز او الويزنج، يلي هو مثل صوت صفير بيطلع خلال عمليه التنفس. طبعا بالنسبه ل ايضا الربو وبعض الامراض او معظم او سائر الامراض التنفسيه الاخرى، علاجها بيكون يعني وفق منهجيتين اساسيتين. المنهجيه الاولى يلي هي تغيير نمط الحياه او يعني اللايف ستايل موديفيكيشن، خلينا نقول، او تشينجينج. يعني شخص بيدخن، شخص عم يتعرض بعمله لمؤرجات او لمخرشات معينه، لازم يبتعد عنها ويغير هذا الموضوع. او مثلا ممكن يعني شخص عنده إدمان معين على التدخين، كمان لازم هو يقلع عن الدخان بأنواعه، يعني سواء عم نحكي نحن سيجارة أو سجائر إلكترونية أو سيجارة عادية أو يعني أرجيلة إلى ما هنالك. طبعا هذا يعني المنهجية الأولى للعلاج. المنهجية الثانية والأهم هي صراحة المنهجية الدوائية. طبعا الربو وغيره من الامراض التنفسيه وقت نحن بدنا نعالجه بادويه، كصيادله طبعا الادويه اللي بدنا نستخدمها هي اما تكون ادويه فمويه نستهلك فيها
أو نستهدف فيه عفوا يعني جهازيا الجسم. ممكن أنا استهدف الدوران الجهازي بأدوية خلينا نقول كتسريب وريدي يعني، أو أدوية حقنية. ممكن يكون في عندي أدوية موضعية تستهلك المخاطية الأنفية، وكمان طبعا في عندي البخاخات ويعني ما إلى هنالك من أدوية. وخصوصي أنا وقت بقول بخاخات يعني أنا عندي أدوية إنشاقية رح يكون هدفها استهداف الرئتين والقصبات بشكل مباشر. طبعا هدف هالأدوية بشكل أساسي هو يعني بيتقسم إلى يعني قسمين أساسيين. يعني عندي هن هدفين لهالأدوية هي يلي بدي أعالج فيهم الربو. الهدف الأول توسيع القصبات الهوائية المتضيقة يلي واللي هو الأمر يعني السلبي اللي عم بيصير الغير مرغوب اللي عم بيصير عند مريض الربو. الهدف الثاني هو تخفيف شدة الالتهاب، ويعني تعديل الاستجابة الالتهابية أو الانفلاماتوري ريسبونس موديفيكيشن. طبعا هون أنا عم أقول تعديل يعني قصدي خففها، يعني عمل ديكريزنج فيها. طيب هلا أنا بدي أجي أعالج الربو بقى. علاج الربو بيكون وفق بالمنهجية طبعا الدوائية وفق يعني عائلتين أو جزئين خليني نقول من الأدوية، أو قسمين أو صنفين. القسم الأول هو أدوية أو يعني اللي هي الخط الأول اللي هي الفيرست لاين، واللي هن عائلتين من الأدوية. عندي الشادات الأدرينرجية بيتا 2 بيتا 2 أدرينرجيك أجونيستس، وعندي القسم الثاني الكورتيكوستيرويدز أو الستيرويدات القشرية. هي بالنسبة لأدوية الخط الأول للعلاج. أدوية الخط الثاني أو الأدوية البديلة خليني أقول الالترناتيف دراجز رح أتطرق لها بفيديوهات ثانية. طبعا الربو أنا عندي أهداف لعالج هذا المرض. عندي هدفين أساسيين. الهدف الأول أني أنا خفف من الامبيرمنت أو اللي هي شدة الاضطراب. الهدف الثاني هو تخفيف شدة خطورة المرض، يعني خفف الريسك تبع المرض. طيب هلا أنا وقت بدي أقول أنه عندي تخفيف لشدة الاضطراب، أولا أنا لازم ثقف المريض، ثقف عائلة المريض، اشرح لهم عن هذا المرض، قل لهم كيف نحن لازم نتصرف، كيف لازم ناخذ الدواء، كيف بدنا نحن يعني يكون في لنا دور كعائلة للمريض، والمريض هو بحد ذاته يكون في له ثقافة عالية لحتى يعرف كيف بده يعني يكمل حياته مع هذا المرض. فأنا هيك بكون عم نقص من شدة الاضطراب. بدي كمان أحرص على أنه تكون الوظيفة التنفسية يعني طبيعية أو أشبه الطبيعية عند المريض. هذا هدفي الأساسي. أيضا هدفي وقت بتكون الوظيفة التنفسية أمورها تمام، معناتها أنا هو قادر يمارس حياته بشكل طبيعي، يروح على شغله، يروح على جامعته، على مدرسته، وما في أي مشكلة، يقوم بجهد، يروح على الرياضة ويعيش حياته بشكل طبيعي. أيضا تأثيرات أو خليني أقول الأعراض المزمنة يلي هي سواء كنا عم نحكي عليها السعال والوزيز إلى ما هنالك، أنا بدي أحاول ألغيها، يعني يا خففها يا ألغيها، هالأعراض اللي هي هو المريض عم يعاني منها. وأيضا عندي هدف كتير حلو انه السابا او الشورت اكتنج بيتا 2 اجونستس اللي بدي احكي عنها بعد شوي، اللي هي عباره عن بخاخات بناخذها اسعافيا، نحاول نخفف يعني انه المريض يستخدمها يا ولا مره بالاسبوع، يا مره يا مرتين كحد اقصى، يعني على اكثر مرتين. هذا كمان احد الاهداف الاساسيه. هيك انا بكون عم اخفف من شده الاضطراب او اعمل ديكريزنج بالامبيرمنت. من جهه ثانيه عندي كمان أهداف تانية تتعلق بتخفيف أو تخفيض شدة الخطورة أو الريسك، يلي هي طبعا أكيد بتخفيف يعني تخفيف أو قدر الإمكان أو حتى إلغي شيء اسمه آثار جانبية أو آثار ضائرة. أيضا بده يكون في إلي دور بالوقاية من حدوث نوبات ربوية، وأني أنا أخفف قد ما بقدر عدد مرات قبول مريض الربو في المشفى بقسم الإسعاف. يعني حاول ما خليه يروح كتير على المشفى وهو بحالة مهددة للحياة أو بحالة ربو شديد، يعني هجمة ربوية خليني أقول، أو سايكتونوبة. وعند الأطفال في عندي مشكلة هون يلي هو تباطؤ نمو الرئة. فعند الأطفال في عندي هدف اللي هو يعني أني أنا ألغي موضوع تباطؤ نمو الرئة، أعمل وقاية من هذا الموضوع عند الأطفال. طيب هلا بالنسبة
البيتا 2 ادرينرجيك اجونستس او شادات المستقبلات بيتا 2 الادرينرجيه، واللي هي رح تكون القسم الاول من ادويه الخط الاول لعلاج الربو. قلنا القسم الثاني هو مين؟ هو الكورتيكوستيرويدز او الستيرويدات القشريه. هلا الستيرويدات القشريه رح نحكي عنها بالفيديو الجاي. اليوم رح احكي بشكل اساسي عن البيتا 2 ادرينرجيك اجونستس يلي هن شورت اكتنج ولونج اكتنج. الشورت اكتنج هن السابا، واللونج اكتنج يلي هن اللابا، يعني بنرمز لهم اصطلاحا بهالرمزين. لازم نعرف انه هدول السابا بشكل عام هن عندي انا 4 ادويه اساسيه يلي هن عندي اول شيء الالبوتيرول. الالبوتيرول يلي له اسم ثاني يلي هو السالبوتامول، نفسه الالبوتيرول. عندي الليف البوتيرول، عندي كمان التربوتالين، تمام. وعندي دواء انسحب بس رح اذكره هلا ورح اقول ليش انسحب، اللي هو البيربيترول. البيربيترول. طيب هلا بشكل عام هدول السابا او الشورت اكتنج، نحن قلنا شورت اكتنج معناتها فتره تاثيرهم او الديوريشن اوف اكشن تبعيتهم هي بدها تكون شوي اقصر من اللابا. هدول فتره تاثيرهم او الديوريشن اوف اكشن هي تتراوح من 4 الى 6 ساعات، بينما الاونست اوف اكشن سريعه، في لهم رابيد اونست اوف اكشن، يعني لحتى يبلشوا تاثير بسرعه ببلشوا، لانه اصلا هن اسعافيات يعتبروا، فببلشوا خلال 5 ل 30 دقيقه. طبعا افضل شيء بيتميزوا فيه انه هن بيعملوا توسيع سريع وتوسيع قوي، واثارهم الجانبيه ما كثير شديده. هدول ميزتين اساسيات بيتمتعوا فيها السابا. طبعا والتوسيع شو يعني؟ توسيع القصبات الهوائيه. بيستخدموا بشكل اساسي على فكره بالاكسرسايز انديوست ازما، او بالربو المحرض بالجهد، وايضا بالربو يعني الخفيف المتقطع، وبحالات ثانيه طبعا رح اوسع فيها لاحقا. لازم اعرف كمان انه هي الادويه اثارها الجانبيه او اثارها الضائره بتنجم او سببها الاساسي هو انه التاثير على مستقبلات ثانيه. نحن قلنا انه المستقبلات الادرينرجيه بيتا 2 هي شادات، يعني هي عم تنبه البيتا 2 ريسبتورز، ولكنها للاسف عم تنبه مستقبلات ثانيه مثل مستقبلات الفا، الفا 1، الفا 2، ومستقبلات بيتا 1. بتنبيهها لهالمستقبلات هدول الثلاثه للاسف عم تؤدي الى ما يلي. عم تؤدي الى زياده قلوصيه العضله القلبيه، وزياده عدد ضربات القلب، وزياده التقبض الوعائي بالاوعيه الدمويه، وبالتالي اذا بدي احكي بالشرايين رح تعمل لي ارتفاع بالتوتر الشرياني، يعني ارتفاع بضغط الدم. رح تزيد لي كمان هرمون الرينين، وبالتالي كمان رح تساهم باحتباس سوائل وارتفاع ضغط الدم. رح تساهم ايضا بانخفاض هرمون الانسولين، وبالتالي ازدياد سكر الدم. رح يكون له دور ايضا بانخفاض شوارد المغنيسيوم وشوارد البوتاسيوم، يلي طبعا البوتاسيوم اللي له علاقه يعني له تاثير خلينا نقول كمان على العضله القلبيه. هدول التاثيرات الجانبيه، وقلنا شو سببهم. طب نحن كيف بنخفف من هالتاثيرات؟ عن طريق بكل بساطه اعطاء هي الادويه بشكل طبعا انشاقي. بالنسبه بقى للادويه رح احكي عنهم بسرعه كل واحد لحال. بالنسبه للبيربوتيرول، البيربوتيرول بال 2010 الاف دي اي وقفت استخدامه، اعطت اعاز بايقاف استخدامه وتداوله، وبال 2013 وقفوا تصنيعه تماما. ليش؟ قال لانه فيه شيء اسمه سي اف سيز او الكلورو فلورو كربونز، يلي هن عباره عن مواد كيميائيه ضاره بالبيئه، ولا سيما طبقه الاوزون، تعمل على زياده يعني مو طبقه، خلينا نقول ثقب الاوزون، بعتذر، يعني تعمل على زياده ثقب الاوزون، ويعني هي مضره بالبيئه. فمشان هيك البيربوتيرول لم يعد مستخدما. بنروح على التربوتالين. التربوتالين في عندي التربوتالين سلفات، هذا هو الملح اللي نحن بنستخدمه. والتربوتالين كصيدلي مجتمع ممكن انا كثير بتصير معي انه بتيجي وصفه من طبيب اطفال مكتوب فيها يعني احد الادويه يلي هو عباره عن شراب للاطفال فيه تربوتالين سلفات، فيه بروميكسين يلي هو مايكولايتيك او حل للبلغم، فيه جوافنزين يلي هو كمان له دور بالبلغم وهو ايضا مضاد سعال، واحيانا بيكون في معهم ثلاث مواد ماده رابعه اللي هي المينتول مثلا. فموجود بشرابات الاطفال بشكل يعني شائع جدا نتعرض له كصيادله مجتمع ومنبيع
يعني أو نصرف الوصفات المكتوب فيها هيك أصناف. فإذا ممكن يكون مع مواد تانية بالشرابات، ممكن يكون على شكل مضغوطات، ممكن يكون على شكل خليني أقول باودر فور انهاليشن، مسحوق أو انهاليشن باودر، يعني مسحوق للاستنشاق. ممكن يكون عبارة عن خليني أقول نيبيولايزر ليكويد، أو يعني سائل للإرذاذ، يحطوه بالإرذاذ. ايضا وفي شكل شوي غريب انه ممكن نحن نشوفه كسوليوشن فور انجكشن بكل بساطه، ورح احكي ليش بعد شوي. هي اذا بالنسبه للتربوتولين سلفات. التربوتولين سلفات على فكره، وحتى بقيه الادويه هلا بعده دغري، هن امن للحامل والمرضع، كمان رح احكي ليش. بالنسبه للحالات يلي انا بستخدم فيها التربوتولين سلفات، هي الربو الحاد، الاكيوت ازمه. نحن هون عم نحكي عن تفريش سريع، وبالتالي يعني انا هو اسعافي، فاكيد انا رح اروح على الحاد مو على الكرونيك، يعني على الاكيوت وليس على الكرونيك. على الاكيوت معناتها انا في عندي مايلد، مودريت، سيفير، وحتى مو المايلد، خلينا نقول مودريت واكيوت وسيفير واللايف ثريتنينج اكيوت ازمه، كلهم هدول بستخدم التربوتولين سلفات فيها، وحتى الادويه يلي بعده. بستخدم ايضا تربوتولين سلفات بالنوكتورنال ازمه، او بالربو الليلي، يلي هي الحالات اللي بتجي يعني ليلا أثناء النوم. بستخدمه كمان بأي تضيق قصبي يعني ناجم عن الجهد، أو exercise induced bronchoconstriction. ممكن استخدمه بطريقة يعني بحالة غريبة شوي، يلي هي ال uncomplicated premature labor، أو يعني خلينا نقول الطلق أو الولادة المبكرة غير المعقدة، وقت اللي بيكون في عندي أنا خطر لولادة قبل الأوان، فبيتم تسريب تربوتولين سلفات بتركيز معين وخلال وقت معين طبعا. وهذا هو سبب استخدام يعني الشكل الصيدلاني الجرعي اللي هو السوليوشن فور انجكشن. فهون بنعمل انفيوجن لهذا السوليوشن. وطبعا ليش نحن ممكن نستخدمه لموضوع لهي الحالة؟ بكل بساطة لأنه التأثير أو التنبيه هالأدوية هي لمستقبلات بيتا 2 بكل بساطة تؤدي إلى، أو يؤدي هذا التنبيه إلى شو؟ إلى طبعا ارتخاء العضلات الملساء في جدار الرحم، وهذا هو سبب استخدامه للحوامل المهددين بحالة إذن الولادة المبكرة. هي فيما يتعلق بالتربوتولين سلفات. فيما يتعلق بالألبوتيرول يلي هو نفسه السلبوتامول، كتير شائع الاستخدام، وكتير شائع بالانهيلرز يلي هن البخاخات طبعا. وهو يعني بكل بساطة ممكن يستخدم حتى بحالات الكرونيك أزمة يلي بيتخللها أو بيكون ضمنها في هجمات حادة. بالنسبة هي بالنسبة إذن للألبوتيرول أو السلبوتامول. هلا في عندي شكل شوي أقوى من الألبوتيرول، في حال لم يتم تحمل الألبوتيرول بيتم استخدامه، يلي هو الليف ألبوتيرول، الملح المستخدم ليف ألبوتيرول ترتريت HFA. ترتريت هي بالعربي نقول لها طرطرات، إذا طرطرات الليف ألبوتيرول. ال HFA هي معناتها هيدروفلورو الكان. ال HFAs او الهيدروفلورو الكينز هن حلوا محل السي اف سيز اللي حكيت عنهم قبل شوي، اللي هن الكلوروفلوروكربونز يلي كانوا هن يأثروا على البيئة سلبا. لذلك هذا فيه المادة البديلة اللي هي لا تؤثر سلبا على طبقة الأوزون اللي هي ال HFA. طبعا فعاليته مثل ما قلت هي أقوى بشوي من البوتيرول. بالنسبة لهي إذا كل شيء بالنسبة للسابة. حكينا إذا على البيربيترول، البوتيرول اللي هو السلبوتامول، ليف البوتيرول، والتربوتولين سلفات. رح نروح على اللابا. اللابا هن عبارة عن 5 أدوية. هال5 أدوية في عندي أنا 2 منهم بس بيستخدموا بالسي او بي دي، و2 منهم بيستخدموا بالازمة وبالسي او بي دي، وواحد منهم بيستخدم بس بالازمة وما بيستخدم بالسي او بي دي. رح احكي عنهم كلهم. هلا اللي بيستخدموا بس بالسي او بي دي هن من اللابا، وما بيستخدموا بالازمة هن 2 اللي هن الانداكاتيرول والأولدا تيرول. بعيدهم، إنداكاتيرول والأولدا تيرول. في عندي هلا أدوية أخرى. رح أحكي بداية عن دوايين يلي هن السالمترول والفورموتيرول. سالمترول والفورموتيرول. السالمترول والفورموتيرول هن مضاهئين كيميائيين أو كيميكال أنالوجز
لمين؟ للألبوتيرول اللي كنت عم بحكي عنه. يعني عندهم بنية كيميائية تشبه بنية الألبوتيرول الكيميائية، ولكن اختلافهم عن الألبوتيرول أنه في عندي أنا سلسلة جانبية أو سايد تشين بهدول الدوايين، هي ليبوفيليك يعني ولوعة بالدسم، عندها حب للدسم كتير أكثر ب10,000 مرة من الألبوتيرول، وبالتالي هذا ما يجعلهما طويلين امد التاثير. هذا بخليهم يكونوا لابا مسابا، لانه الليبوفيليسيتي تبعيتهم او الولوعه بالدسم تبعهم عاليه جدا واعلى من الالبوتيرول. طبعا اكيد ادويه اللابا لا تستخدم نهائيا بالتفريج السريع، لانه اصلا الاونزت اوف اكشن تبعها بدها وقت لتعطي تاثير. فاذا هن سلو اونزت اوف اكشن لهالدوايين هدول، بدهم وقت اطول، يعني اكثر من 5 ل 30 دقيقه. هدوليك السابا هدول بدهم وقت اطول ليبلشوا تاثيرهم، بس متى ما بلشوا تاثيرهم رح يعطوني تاثير مديد وطبعا سريع. وهن طبعا بالنسبه لهالدوايين رح بلش بالسالمترول، لانه هلا كل شيء رح احكي عن السالمترول ينطبق على الفورموتيرول. هن آمن للحامل المرضع هدول الدوايين، السالمترول والفورمترول. بالنسبة للسالمترول يستخدم بالأزمة ويستخدم بالسي او بي دي، وبالنسبة للفورمترول كمان بيستخدم للمرضين الأزمة والسي او بي دي. هلا بس أنا هون في عندي شغلات لازم أعرفها. السالمترول أنا وقت اللي بدي أوصفه في حال كان عندي ربو مزمن كرونيك، الكورتيكوستيرويد ما أعطى النتيجة المرجوة، لذلك أنا بضيفه مع الكورتيكوستيرويد في حال الكورتيكوستيرويد لحاله ما أعطى النتيجة. وقت اللي بدي أضيفه بجرعات منخفضة، برفعها تدريجيا لحد ما أوصل لشو؟ لحد ما أوصل لأدنى جرعة معينة تعطيني أفضل تأثير علاجي اللي أنا بدي إياه. طيب في حال أنا يعني عدم وجوده هو ما بيعطي أي مشكلة، ما عم يعطي أي نتيجة، يعني وجوده وعدمه واحد، بوقفه في حال هو يبطل يعطيني أي نتيجة علاجية. والشغلة الأخيرة أنه أنا في حال كان عندي الحالة الربوية، الربو عندي هو متفاقم عم يزيد أكثر وأكثر، ما عم بقدر صنفه مزبوط، يعني هل هو كان مايلد عم يصير مودريت عم يصير سيفير ممكن يصير لايف ثريتنينج، ما بعطي هذا الدواء فيه أبدا، لأنه لسه ما عم بقدر صنف الربو فيه. طبعا هذا الكلام ينطبق على السالمترول وعلى على الفورموتيرول فومرات اللي حاحكي عنه هلا بعد هذا. من أشهر تأثيراته الجانبية على فكرة هو مخصاط أو المسل كرامبس، يعني هذا الموضوع كتير مهم. أشكاله الجراحية ممكن يكون عندي أنا inhalation powder، وممكن يكون في عندي pressurized inhalation. هدول الأشكال الأساسية، يعني ما عم بحكي أنا سائل وعضل الحقن وكذا، لا هن يا إما بودرة للاستنشاق أو يعني بالبخاخة، موجود يعني على شكل بخاخات مضغوطة. بالنسبة لآخر شيء عندي الفورميترول فومرات، كمان بنقول له اي فورميترول فومرات، مثل تماما مثل عندي ادويه الخناق الصدري. اذا بدنا نحكي على النيتروغليسيرين بيقولوا له ببريطانيا جليسيريل تراي نتريت او جي تي ان، نفس الشيء هون عندي فورميترول فومرات او اي فورميترول فومرات، يعني بس بنحط اي قبلها. كل شيء بينطبق على السالمترول بينطبق عليه، وكمان اذا هو بيعالج الازمه والسي او بي دي. عندي هلا اخر واحد باللابا اللي بيستخدمهم بالازمه، وهذا بس يستخدم بالازمه ولا يستخدم بالسي او بي دي، اللي هو البامبوتيرول هيدروكلورايد. بامبوتيرول هيدروكلورايد هذا موجود على فكره فقط بشكل اورال تابلتس، فقط مضغوطات فمويه بعيارين اللي هن 10 ملغ و20 ملغ، وهذا لا يعطى للحامل والمرضع والذين لديهم مشاكل كبديه او كلويه. هيك بنكون حكينا عن السابا واللابا، وحكينا بشكل عام عن الربو. حيكون الفيديو الجاي عن الكورتيكوستيرويدز. تابعوني، تابعوا القناة، حطوا لايك مشان فيديوهات تانية. سلام.